حبيباتي، j'espère que vous allez bien. انا هدا وين راني دخلت، غسلت يديداتي وقضيت، رحت نقضي، شريت واحد الحاجة اللي اليوم vraiment تشهيتها مع شوية البرد راهو في Paris en ce moment، ماشي بزاف بزاف mais جاب لها ربي يعني وقتها وتشهيتها، جات في الوقت المناسب. الحراير والحنونات اللي راهم معايا هنايا يقولوا لي وشنو هي الاكلة ولا الاكلة اللي راح نطيبها اليوم على حسب les ingrédients اللي حنوريهم لكم اليوم، وقولوا لي في ميسكم وشنو هي الاكلة وكتبوا لي في les commentaires البنات الا عرفتوها. دوك même pas نص ساعة ندير لكم الوصفة، bien sûr كل وحده كيفاش طيبها، وكاين بزاف اللي يحبوها، surtout ماما العزيزة اللي نتمنى لها راهي تشوف هذا الفيديو. voilà البنات، الحاجة الاولى اللي هي الحشيش ولا القزبر ولا الدبشه، كل واحد واش يعيط لها. شريت اللفت، كاين الثوم، الحميصه كما راكم تشوفوا، طوماطيش مصبره، حبيبه تاع البصل، طوماطيش هذه يحب البنات برك مرحيه باش ما ن éviter ما نرحيهاش. وفي les épices عندي الكمون، عندي الفلفل حار parce que نحب هاد الاكلة شوية حريوره، عندي قزبر مرحي نزيد شوية، وعندي الكروية، وعندي فلفل حار وفلفل اسود والملح bien sûr والزيت، الحميصه كما راكم تشوفوا. وحبيت ندير شوية هاد الشحم parce que واش رايكم؟ وما هي الاكلة؟